السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم فيديو جديد، نتمنى يلقاكم في أحسن الأحوال. عدت بهذا الفيديو بعد غياب. هذا شهر جويلية اللي كان شهر مشؤوم، ومشي مليح نقولوا مشؤوم، mais ابتلاء من عند الله والحمد لله. والله يجعلها تكون آخر الأحزان على كل من شاف هذا الفيديو، وكذلك على بلادنا. بدأت بالحرائق وموت الأطفال مساكين، الأطفال المستضعفة، وزادوا هذيك تاع حادثة بومرداس، وغير في هذه الأيامات في ذوك 4 أطفال اللي في الصيف اللي غرقوا. حرزوا أطفالكم وحرزوا رواحكم، على بالي كل شيء ربي مسجله، ولكن كما نقولوا الحذار يغلب القضاء. إن شاء الله تكون آخر الأحزان، وإن شاء الله بداية جديدة وحاجة تاع ربي كاع مرحبا بها. بدون إطالة، اليوم غادي نبدا معكم كيكة خفيفة للقهوة تاع العشية. للأمانة شفتها عند أخت في اليوتيوب ودرتها، parce que درت في الدار وقالوا لي موسكوتشا راه يجي ناشفة، راك عارفة وشيرات يحبوا الشوكولا وكاع. ومكونات جد بسيطة اقتصادية، هي بروحها ما شاء الله دير غاية. فعلى بركة الله، المكونات هي وحدة بنينة، هذا ياغورت تاعنا، وحبة بيض، وكاس سكر، عفوا كاس زيت، نعم، وكاس سكر، ماشي كاس، بنفس هذه اللي كتشوفوني بنفس هذه العلبة غادي ندورو، ومغرف تاع ها هو كاكاو، وطبعا الفارينة، وندوروها في ال moule تاعنا الأسطوري هذا. دهنوه bien وديروا الفرينة وانفضوها باش ما تقعدش هذيك القشور من تحت، ونشوفوا الديكور من بعد. voilà، درت الحبة تاع البيض ودرت العلبة تاع بنينه، وهذه بنفس العلبة كما قلت لكم درت السكر، خاطش غادي نديرو فيها نديكوروها بالشوكولا من بعد. وبنفس العلبة كذلك ندورو الزيت. خلطوا كلشي بال batteur، اللي عندها ال batteur، اللي ما عندهاش دير غير بال fouet، تخلط غاية، ذوبي ذاك السكر وذوبي بكاع ذوك المكونات، وندورو الاضافات الباقية ان شاء الله. هيا voilà، راهي كاع ذوب ذاك السكر bien. ولا عندك ال fouet، بغيتي ديري batteur ديري batteur. والله لا عززت نجبد ال batteur بدا السخانه عمرها ما ذوبتني كيما السنة. عاد هادو الايامات راهي شوية رحمه ربي الحمد لله. voilà كي واسو نبداو ندورو في ديري وحده تاع فرينه، toujours بهذا نفس تاع البنينه، ديري غير بشوية الاولى. ما ننسوش مغرف تاع كاكاو يكون ذاك البني هذا، ها هو نديرو مغرف ونخلط جيدا، ونشوفوا شحال تدخلنا الفرينة. وطبعا كل واحد وفرينته، من بعد نوريكم la texture اللي تكون بها تكبيها في ال moule. هذه فاني غادي ندير الزاوجه، ديريها غير بشوية ما تزيديش بزاف، وما تنسيش ما ننسوش la levure chimique نديروها، ونخلطو ونشوفو لا نزودو ولا. ها كي تشوفوا la texture ولات كيما هكا، هي ها ديري كيما هكا ما يهوتش بالخف. هذه هي la texture. حبيباتي سمحوا لي في المكونات، دوروا فاني كينا علبة تاع حليب اللي كان عندكم تاع شكاره ولا كونديا ولا بنفس علبة الياغورت، بمعنى فيها حبه بيض، علبة تاع بنينه، علبة تاع زيت، علبة تاع سكر، علبة تاع حليب، و la levure chimique، والفرينه كيما انا دخلوا لي زوج تاع علب، والكاكاو. هذه هي دروك نديروها في ال moule الاسطوري وندخلوها لل four اللي يكون بديتي déjà سخنتيه، وطيبيها من تحت وشوفيها لا طابت ما يشقاش طيبيها من الفوق. هاني درتها في هذا ال moule الاسطوري. بغيتي عندك القرقاع نقولوا الجوز، كوكاو مفتت ديري فيها des pépites de chocolat. كيما انا عندي هذه شوكولا تاع مينا، بغيت شغل هكا نقيس هكا شويه. راه عشية يبغوا يشربوها مع jus ولا يشربوها من ما يشربوا القهوه. قيسي هكا des pépites de chocolat، خاطر غادي يزيدو فاني كينا نسكوها بالشيكولا. بغيتي تخليها simple فاني، كل واحد وكيفاه الزواق يولي لك. هيا بعد ما خرجت هيا ما فيها والو، خليها تتبرد، تبرد bien، تكوني تكبي la crème فوقها تتعجن لك من الداخل. خليها تبرد غاية تقبيها. كانت عندي انايا طابله تاع الشيكولا، كانوا عندي زوج طوابل هذوك تاع مينا، هذوك فيهم 40 غرام تاع الشوكولا، ونزيدهم شوية حليب. même هي دارت كيما هكا الله يبارك، عندها مصداقية، ما تخافوش. هكا خلطوا حتى تولي كريم ونسقوا بها الكيكه ميني كيكة تاعنا. لكن واسين نوريكم، ها هي سقيتها. بغيتي تكثري الشوكولا وديريها ثقيلة فاني ديريها وسقيها. كان عندي شوية كوكاو دقيته ودرتها هكا زينت بيه. عندك الجوز، عندك انتيا زعما تزيين اختياري، كل واحد وكيفاش. voilà هذه وديرها في الثلاجة parce que c'est du chocolat. هذا الطرف الاول، راني رافده التليفون بيد support كسر لي عليها، سمحولي. ها هي كي جات ما شاء الله. نشكر الاخت هذه تاع اسمها الشيف ليلى، ما شاء الله عندها مصداقية في الوصفة، واحد ما يكونش قلبو كحل يقول شي كاين. هذه هي. نتمنى نتوما فاني تجربوها، سهلة وبوقفه même pas 5 minutes هي ندارت. ديروها هكا لوليداتكم، ولا روحتوا للبحر ان شاء الله، ولا خرجتوا سبحانك ربي غابه، ولا يديرها هكا ياكلوا. راهم يبغوا هادو الصوالح moelleuses. لا وصلتوا هنا ما تنسوش الاشتراك، راهي قاعدة القناة صغيرة وصغيره جدا. وال like ما حتى واحد ما يدير لي like. هذا غير علاه حنا عندنا مشكل جزائريين براني بالخف نطلعوا لها ال compte ونديروا لها ال like، وحنا ما نبغوش بعضانا. ان شاء الله يا ربي بدون sans arrière-pensée ديروا لي like اذا بغيتوا وعجبكم الفيديو طبعا، وتكبر عائلتنا. ونتمنى لكم تكونوا دائما بخير، والله يكمل ان شاء الله الصيفه بالخير على وليداتكم وعليكم، وعلى ان شاء الله بلادنا ان شاء الله تقعد toujours واقفة وعامره بوليداتها. شكرا، الى الملتقى، ربي يهنيكم ويسعدكم، نحبكم في الله، شكرا.